هلا وسيف. هلا. شلونك؟ هلا بيك. شو مسويت لنا هلا اليوم؟ متابعينا، شلونكم؟ اليوم الكبه الحامض. كبة الحامض؟ إيه، يا هاي انت اللي تحبها. طبعا. اليوم سويتها. انا شو يعني كل شيء شو انا تحبه. كل شيء احب، انا شو قاعد تحبه. اكيد هاي الكبه هنا اليوم سويتها وهسه يعني طبختها. تازة هاي. تازه، ها. وهسه راح نصب لك شلون كبه. هاي شنو؟ الصراحة نذوق. إي. نذوق الكبة وشنو خليتي بيها؟ كلش طيبة. هاي الخضروات. هاي شوية شجر. اي. قطعته ثوم شوية. اي. وهذا سلق. يعني شجر. سلق. شجر إي. وثوم وسلق مخليه بيها. اي طبعا ثوم من هذا الناعم خليت ال minced يعني. يعني هاي طريقتك انتي. اي. وهو بعد بكيف الواحد من يطبخها، شلون ما يطبخها. كل واحد يطبخها. شنو ما يعجبهم يخلون خضروات، واحد يخلي ايش ما يريد. فاليوم احنا اليوم هذه عجبنا اخليها الخضروات هاي السلق وال الشجر. okay. شوفوا والقوري. والقوري. الكيتلي والقوري على النهار. okay. يلا تفضل عيني، تفضل ام سمر. هلا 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 هلا. يلا تفضل. شلون هسه؟ هسه راح ناكلها. okay. خل اذوق. يلا ابو تعال. سمرة يذوق. عيني عيني يا ولد. ايوه. okay هسه خلينا نشوف. هي حارة نار طبعا. حارة. وين اقدر؟ شلون؟ ايه كلش لازم تبرد. شوف اللحم تبرد. مالتها. عيالها. هذا كم سيف ما تحشيها حشو مال غضب. يا. باللحم. انا اخاف حلقي يحترق. اي تعرف لازم تهفيها بالهذه بالمهبه. عندي مهبه هنا. كنت حارة ياها. اي حارة. اشوي هيجي دورها هاي النص الاخ وريها على الكاميرا. لا نص. عندك نص ثاني؟ اي هاي يعني. بس خلي يشوفوها. يلا. كان هيجي دورتها. wow. يلا. ايش اريد اقول؟ تمام. جاي اقول واحكي يا ويلي يابا. خبر. ايه اكل وادعي لي. شو ما ادعي لك؟ ادعي لك 100 مرة، 1000 مرة. okay بالعافية. okay حبايبي، شفتوا هسه ام سيف شنو طبخت لنا؟ ايه. وان شاء الله تجيكم ام سيف واكلات ام سيف إن شاء الجديدة. الله. احبكم هواية. اقطع.